يهمنا العراق البيت هذا اليوم التراب اغلى من كل شيء اليوم. اي والله تراب العراق وبيت العراق. هذا اكو شاب عد ما صدرت الفتوى الكفائيه انخرط في صفوف الحشد وراح قاتل وشارك بكل المعارك والله كتب له السلامه والنصر. الله الله. فيرجع يخطب يريد يتزوج حاله حال هالوادم هذه، ابو البنيه يقول له انا بنتي عدتها ثلاث شروط، الاول شهاده، الشرط الثاني وسام شرف، الشرط الثالث شويه عجيب من نوعه بتبالها وحده تكون تحبها اكثر. طلب غريب. الله الله. هنا الشاب يقول له اما على الشهاده عندي ماجستير ماخذها بتعب على الدفعه اولها. نعم. واما على وسام محصل انا هواي هواي يذكر السهلات قللها. اما على الشهاده عندي ماجستير ماخذها بتعب على الدفعه اولها. واما على وسام محصل انا هواي هواي تكرم السهلات قللها عليها شلون اعشق والاسلام يقول العاقد بس عليها كون ادللها. هنا ابو البنيه يلتفت شي يقول له لا لا عمي لا لا عمي لا يا ابني ترى متوهم انت هواي القصد غير ان قصده وخلى سهلها الماجستير شنه بهاي رحت بعيد الشهاده من الحشد بس هاي نقبلها وترى جرح الوسام من الحرب تذكار من نصدر فتوته وقلب سافلها ولتعشقها اكثر مو مر المقصود قصدها البندقيه ودوم شايلها. اي والله كفو. فيلتفت الشاب قائلا انا من الحشد يا عمي من ذوله ما واضح بوجهه لاثر معقوله الشهاده اللي عندي ما اقول لك عليها منين اقول لك عد علي الكرار مقبوله رضي الله تقدير امتياز بجامعه تكريت خليت المنايا تصيح صفقوله بنت دليم حشمت قلنا عد عيناك ما عدنا تنام الليل مذلوله. اي والله. وطبيناها سيل وعاصفه وزلزال وخلينا الروايه السود مذهوله. الله الله. ما جروا نفس قدامي مو اقسام ولحد هسه وجثثهم وذيج مشعوله طبيناها سيل وعاصفه وزلزال وخلينا الروايه السود مذهوله حيدر بالنجف بس شفته بالانبار يامر والحشد كلهم ينفذوله. الله الله. يا خلفه فقاري وياكم العباس هالمره بجربت ارواح الطوله بنص المعركه وما ناسي الزوار تصد عين الضري حيصيح مقبوله. الله. وشوف الشايب وقع من شيله القناص حيدر والزكيه ضماء جابوله. يا عم الطف تكرر والتريد حسين لا تبقى بعذر دنياها مشغولة مشغولة وترى فلوس المهر ما عندي ترى فلوس المهر ما عندي بس شاجور إيش ما يقل المهر ترخص الحلوة. الله الله الله, الله ونعم ونعم الله شجاعة تكفي ونعم الله هذا رجل يستاهل. الله يحفظك تسلم صح الله لسانك. أي. عاد هو أبو معمر أنا يقول لك كلمة حشد بشفاك يا ابن شمل أذهي والمهر بس قرآن قبع وخذها. والله يا عفية والله حلو هذا الدارمي ها قبع وخذها يستاهل يستاهل الرجل الشجاع. أي والله.